Don't forget to subscribe. Ada bar. Situ belakang kita. Jangan lupa balik. Tapi kenapa tidak kecilin kepala juga nggak apa-apa, Pak. Kecilin kepala juga nggak apa-apa. Ini bagus, Pak. Siamo chiusi. ठीक है अंदर कर लीजिएगा गिरेगा तो भी नहीं गिरेगा kuat
واقف زهرة ما واقف ما قدرش يطلع فوق. لا خليك واقف كده هتوقعنا كله.
هذا باب التوبة الذي كتبت عليه آيات التوبة. هذا الشيخ عبد الله حفيد الشيخ عبد العزيز، أكبر أحفاد الشيخ عبد العزيز الشيبي. لا يبقى في النت. نت مين يا عمي؟ هذا شيء خاص. هذا النتبار، هذا النتبار ماجد نتبار في جوا. إيه أنا بدخل في قناة. كانوا يبقوا هيبة مو شرع. لا يا حبيبي احنا ما نبغى السادة غلطانين، يقولوا لا تحكي الشفت كان غلطانين حبيبي. هذا كان نرضي عن جهل بيننا، احنا ما نبغى احد يجي نقطة تكفي نقطة لا ولا صحيح. انت عايشك مسلم لا ولا في هي مو قصة انه استخدم شوف الشيء، وقع الراس الكعبة هيبة وجلالا لله سبحانه وتعالى. رسول الله دخلها مطاع الله سبحانه دخلها دخول الفاتحين، وهي من هذا الباب. هذا نحن نقول قصر الملك تسأل كده يقولوا يشبه هذا داخل. هذا مجانين. الله يخليك لا يطلع صورة. يا ابوي ما صورت اشخاص ابدا. على صورتي الله يخليك. ولا انت ولا غير. اعتمد علي، خذ الجوال. انا قلت له ما يجوز تصور بس. ايه لا والله انا بصور التاريخ هذا. وما يصور ولا فرق. هو اي واحد حتى ينصح. Don't forget to subscribe.